هلو متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ نبدي بالصلاة على محمد. واليوم سويت روتين الطبخ، بدينا بالعجين والخبز. ما صورت لكم العجين، بدينا قبل بالخبز. اتمنى ينال اعجابكم. وهذا الخبز قدامكم تشوفونه، ما شاء الله، الصلاة على محمد. وهنا القرصة كلها مفقعة. اجل مشاركة ويا لا، ان شاء الله ينال اعجابكم. هذا تحكي رسمي. وهنا القطاعات تشوفونها مثل ما قدامكم، تخبل وتجنن. وهي اندين الحجية شقد حلوة. احكي شويك. وهنا رقينا الخبزة. وسوينا الغداء بمبارات والعشاء كبة. أتمنى ينال إعجابكم. كبة جريش وكبة تمن وبمبارات. وهنا الخبز. الخبز ماقيش سالفة احكي بيها، ماقيش سالفة احكي بيها. شوفوا قديش الخبز حلو. وهنا حشوة البمبارات بدينا بيها من ايادي الحجية ماميتو. الحجية مثل ما الحجية حجات يوم كل النهار حجية وحجية، ما ادري داير شقون شق. وهاي حشوة البمبارات وهاي البمبارات، والله الطعم كان رهيب يخبل. تمنيناكم عليها. راح اعوفكم هذا الخباز بعد ما قطفناه ولا ثرمناه، لا مقطف. وهاي حشوة الكبة، وهاي حشوة الكبة. أتمنى تنال إعجابكم، وإن شاء الله أشارككم بيها الفيديو الجاي شلون أثرم وشلون أسوي. وهاي التمن بالكبة والبطاطا مخلوطة سوا ويا كركم. وهاي البمبارات مقتطفات مشاركتكم حتى لا تملون من الفيديو. أتمنى يعجبكم وينال رضاكم بروتيني اليومي. ولا تنسوني باللايك والاشتراك حتى تكبر عيلتنا وتقوى. وأحبكم وأموت عليكم، وإن شاء الله أظل مستمرة معاكم وما أنقطع. وهنا خلطت الفلفل، طحنته العفو. وهنا التمن، كبة عجينة التمن. وهنا الحشوة كبة التمن. وهنا البمبارات، وهاي الحشوة بردتها. وهنا الحجية بدأت تكبب. هاي الفيديوهات للمبتدئات اللي ما يعرفن، تويتن باديات بالطبخ والهاي، حتى يتعلمن. حتى شي خواتي وحبيباتي متابعاتي، حتى الشي سهل عليكم. وإن شاء الله أشارككم بوصفات وطبخات وروتينات. وراح اعوفكم شوية تشاهدون وارجع لكم. لا تعيبون علي ترى والله استحي احكي. لا تعيبون علي والله استحي احكي، وهاي اول مرة اشارككم بالصوت والسحقات، عوفوها على صفحة. ما عندي قصاب. وهنا كبت التمن الحجية كببتها ما شاء الله، عاشت الايد على ادي امي. وهاي كبت الجريش تجنن وتخبل. وهنا كبت الجريش امي كببها. وهاي البمبارات. والله كان الطعم يخبل ويجنن، والله سحقوها كلها. وهنا عدقل الكبة. وهنا سلكت الكبة. وهاي البمبارات عتفور ما شاء الله تخبل وتجنن. وراح اخليكم تشاهدون شوية وارجع لكم، هم تشوفون بدون صوت، اخاف على ازعجكم شي. هاي قامت تخلص. امسحي امي امسحي امسحي. وهنا عتفور. انت شو حتسوي؟ حترقص؟ وهاي كبة التمن. وهنا عاد اقليها. لا. وهنا كبة الجريش ما شاء الله، والله الطعم كان يخبل ويجنن. وراح اشوفكم النتيجة، هاي هي النتيجة. وإن شاء الله بنهاية الفيديو، إن شاء الله بنهاية الفيديو التكملة مال الطبخ وتشوفون النتيجة النهائية، وإن شاء الله تنال رضاكم وتعجبكم وتخبل وتجنن يا ربي. والله كانت كبة التمن تجنن وتخبل يا وسامكم العافية، وتمنيناكم معانا. وهاي هاي البمبارات، هاي النتيجة. وهاي التشريفات أمي شلفتها تخبل وتجنن يا ربي. والله كان الطعم وهاي الخباز أمي ثرمته، والله كان الطعم من البمبارات يجنن ويخبل. انتو محافظتكم او منطقتكم شو تقولوا لها؟ احنا نقول لها بمبارات. وهاي النتيجة النهائية، إن شاء الله تنال رضاكم وتعجبكم، وسهمكم ألف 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 عافية. وكنا نسلم عليكم ونحبكم. قولي لها ابوي يسلم عليكم. وهاي راح أخليكم تشاهدون هذا الكاكي، هاي التعلولة عود إن شاء الله أشارككم بيها بفيديو اللاخ. هاي كبة التمن والبمبارات والتشريفات والتشريب مال البمبارات. والله الطعم من البمبارات كان يجنن. إن شاء الله نهار أسوي لكم فيديو أشارككم بالوصفة كاملة. هاي كبة الجريش تخبل وتجنن. وإذا تحبون طبخات تحبون شي اكتبوا لي بالتعليقات وإن شاء الله نسويها. إن شاء الله ما أقصر معاكم، واللي عنده استفسار عنده سؤال يكتب لي وإن شاء الله أجاوب عليه، وإذا ما جاوبتكم اعذروني.